عم عفيفي. مين عم عفيفي ده؟ عم عفيفي ده جزمجي، كان عنده مكنة خياطة جلود بتخيط جزم أو شنط أو أحزمة أو أي حاجة جلد، وما كانش عنده دكان. دكانته كانت الشارع كله، والشارع كان اسمه شارع الشعب. عم عفيفي كان بيتحرك مع ظل الشمس، مكان ما تلاقي ظل في الشارع تلاقيه قاعد ورا مكانته من صباحية ربنا لحد المغرب. ملوش مكان محدد، لما تحب تدور عليه دور على الظل هتلاقيه. اصل ما معهوش تمن شمسية يقعد تحتها، ده يدوب وفر تمن المكنة بالعافية. عم عفيفي شبه نجيب الريحاني في فيلم لعبة الست، غلبان وماكب وتعشق. لا ده قليل الادب قوي. ايه بس جرى ايه؟ ده بيقلس على ثاني، ده بيقول على اسنان الغراب. هو في غراب في الدنيا له سنان؟ ايه بس الجزمة والحزام والشنطة هما كل حياته. تديله الجزمة علشان يخيطها، ياخدها من ايدك من غير ما يبصلك. كان بيعرف انت مين من جزمتك، بني ادم من انهي صنف. لو الجزمة كلاسيك ونضيفة يبقى انت مدير او موظف محترم، هتلاقيه بيقولك يا بيه. ولو جزمتك ميري يبقى اكيد التحية هتكون تحت امر سعادتك يا فندم. ولو جزمتك من غير رباط يبقى انت ما بتحبش حد يأيدك، ففي الغالب سيبها وتعالى خدها وقت ما تحب. ولو جزمتك ملونة يبقى انت شخص مرح وبتحب الفرفشة، فمفيش مانع من نكتة تطلع منه. ولو جزمتك في نعلها آثار لطفي السجاير يبقى انت مدخن، فيعزم عليك بسجارة لحد لما يخلص. انا عارف ان في ناس بتقرا الفنجان وممكن تعرف هيحصل لك ايه. عم عفيفي كان بيقرا الجزمة، من جزمتك كان يقيسك ويوزنك. جزمة مقاس 39 يبقى انت قصير وأزع وطولك يدوب 160، ولو 45 يبقى انت طولك فوق 175. اما بقى لو مركب فرشة في جزمتك هيعرف انك من أسرة فقيرة او متوسطة او اقتصادية، او ان ابوك بخيل اداك جزمة اخوك الكبير اللي وسع عليك بعد ما دقت. عم عفيفي من جزمتك ممكن يعرف في جيبك كام وهتدفع كام، ومش هيطلب لان عمره ما طلب. ولو الشغالة هي اللي جايبة الجزمة يبقى صاحبها قرع ونزه، وخايف الناس تشوفه وهو بيصلح جزمته عند الجزمة دي. هاتي يا ستي. عم عفيفي ياه ده حكاية. الناس حفظت مكانه، لما تبص للشمس وتعرف رمية ظل فين يروح على الظل، فتلاقيه قاعد وسط جزم. عم عفيفي بيغرب عن شارع الشعب مع غروب الشمس وبيشرق مع شروق. عم عفيفي كان معلق راديو في المكنة ما فيهوش غير محطتين، محطة القرآن الكريم ومحطة أم كلثوم، وحافظ القرآن وحافظ كل أغاني أم كلثوم، والاتنين حافظين القرآن. وتلاقينا لقاء الغرباء ومضى كل إلى غايته. لا تقل شئنا فإن الحظ شاء، فإن الحظ شاء، فإن الحظ شاء. بس هي كوكب الشرق في العالم، وهو كوكب الشمس في شارع الشعب. بيسمع أم كلثوم كأنها بتغنيله، ومرة قال لي إنه نفسه يصلح جزم أم كلثوم، فقلت له هو ايه اللي هيبوظ جزمة الست ام كلثوم؟ ام كلثوم لو كانت بترمي جزمتها لمجرد انها اتقطعت ما كانتش وصلت للناس بصوتها والحانها وكلماتها. يا ابني انا مش بعرف حال الناس من جزمها، انا بعرف حال الجزم من ناسها. يعني ام كلثوم او عبد الحليم لا يمكن يعملوا كده، بس انت تعرف عبد الوهاب كمان لا يمكن يصلح جزمته. اشمعنى؟ هو عشان برضو وصل للناس زيهم؟ لانها عمرها ما هتتقطع، بس ممكن تدوب. اللي زي عبد الوهاب ده ممكن يعيش اكتر من 100 سنة لانه منظم، فاكيد هيعرف يحافظ عليها. هي ايه؟ الجزمة ولا صحته؟ الاتنين. اللي يحافظ على جزمته يحافظ على صحته، واللي يحافظ على صحته يعيش كتير. عم عفيفي ملوش ملكة، لا يمكن تعرف شخصيته، ما يحبش حد يعرف هو ايه او مين او ليه، عشان كده عمره ما لبس جزمة.
انا مره وانا صغير كنت بصلح جزمتي عنده، وجه راجل ومعاه ابنه الصغير، وطلب ابو الولد من عم عفيفي انه يصبغ له جزمه ابنه اسود. عم عفيفي خد الجزمه الصغيره وبص فيها وقلبها من فوقها لتحتها من غير ما يبص للراجل. بس الراجل حب يقول لعم عفيفي ايه السبب ورا تغيير لون الجزمه من بني لاسود، وقال له اصلهم في المدرسه طالبين الجزمه تبقى سودة، وانا الحقيقه قلت اصبغها ارخص. ها تاخد كام؟ ما ردش عم عفيفي وبص للواد الصغير وابتسم له. انت في سنة 6 صح؟ الواد هز راسه من فوق لتحت بمعنى ايوه. عم عفيفي بص على جزمه ابو الولد فلقاها من غير رباط. روح شوف وراك ايه وتعالى وقت ما تحب. لا انا هفضل معاك لحد ما نخلص. وهنا أدركت إن رؤية عم عفيفي للناس من خلال جزمهم خيبت المرة دي. صبغ عم عفيفي الجزمة أسود واداها للراجل، والراجل طلع الفلوس، بس عم عفيفي مرضاش ياخدهم وقال له هبقى ادفعهم لما ترجع تصبغها بني تاني بعد المدرسة بعد ما تخلص. الراجل ابتسم لعم عفيفي ودعاله بالصحة والستر. مشى الراجل ومعاه ابنه. بصلي عم عفيفي وقال لي الجزمة دي اتسبغت 5 مرات ودي 6. ساعتها عرفت عم عفيفي عرف ازاي ان الواد ده في سنة 7. وهنا ادركت ان جزمة وما بفهمش في الجزم زي عم عفيفي. ورجعت ثقتي في عم عفيفي ورؤيته للناس من خلال جزم. وبعد 20 سنة كان عندي ميعاد مهم لازم اصحى له بدري، ومع شروق الشمس صحيت ولبست هدومي وصولا لجزمتي الملونة اللي من غير رباط، بس وانا بلبسها اتقطعت فاتشقمت. لبستها مقطوعة ونزلت وقلت عدي اصلحها عند عم عفيفي قبل ما اروح معاه. المهم رحت شارع الشعب، مشيت في الشارع لقيته اختلف. دورت على عم عفيفي ما لقيتلوش، فافتكرت انه بيقعد في الظل وبيتحرك مع الشمس. بصيت للشارع ادور على الظل فيه، لقيته كله ظل وما فيهوش ولا نقطة شمس بسبب عمارته العالية اللي خنقت الشمس وحبستها فوق الأسطح. مشيت في الشارع ادور بين ضلاله الكئيب على عم عفيفي. انت فين يا عم عفيفي؟ جزمتي الملونة مقطوعة وانا عايز اصلحها. دورت في كل مكان كان بيبقى فيه ظل وكان بيقعد فيه عم عفيفي، ما لقيتلوش اثر. عم عفيفي كان مصاحب الشمس والعمارات طفشت الشمس، يبقى اكيد عم عفيفي طفش من الشارع اللي طفشت منه الشمس. انا ماليش في الجزم السوداء ولا البني ولا المرباط، ده انا كنت ناوي اديها لابني لما يكبر. اوعى تفهم اني بخيل، لا، ده انا من اسره اقتصاديه متوسطه فقير. انا عايز ادي جزمتي لابني عشان عايزه يطلع زيي حر ما بيحبش القيود. مش انت اللي علمتني سر الجزم؟ بس الشمس كانت اسرع مني. مشيت الشمس ومشي معاها عم عفيفي. بصيت على اسم الشارع عشان اتاكد انه نفس الشارع.
فلقيت اسم الشارع اتغير وبقى شارع الظلال الشعب سبق.